سولتها شنو كاين، قالت لي انا موافقة نشهد في عمك ونقول داكشي اللي بغيتي، ولكن عندي شرط واحد. اشنو هو؟ قالت لي منين نتفارق معاه اتزوج بيا نتايا. صدماتني، عارف راسي بلي خصني نسلك معاها ولكن ماشي لهاد الدرجة. بقيت ساكت وهي كتقرب لعندي وكتزيد تلصق فيا. اشنو خصني ندير؟ سمعنا صوت عمي كيعيط عليها، تخلعات ومشات كتجري تخبات، وهو يدخل عليا قال لي انت عاد داخل ما بانش لك سكينة؟ قلت لي سكينة وانا مالي فيها، هي لاش غتجي لعندي؟ تخربقت وليت غير كندوي بلا ما نفكر. قال لي وفين مشات؟ قلت لي قلبتي في الطواليت؟ قال لي لا. قلت لي وراه غتكون غير تماك. خرج وهي تخرج كتجري ورجعات لبيتها. كون حصلنا واخا ما بيناتنا والو كان غيربق لينا قضية خيانة ويصيفطنا للحبس، وهاد المرة غيدي الوالد لدار العجازه. تاني النعاس غير بزاز ديك الليلة. يعلم الله شكون هذا اللي بغى يقتل نسرين. الصباح فايق على صوت تليفوني كيصوني، ولكن النمرة inconnue. جاوبت قلت الو، ما كان كيهضر حد. بقيت غير ساكت وكنسمع حتى قال لي علاش ما خليتينيش نقتلها البارح؟ قلت ليه شكون انت؟ قال لي انت عارفني مزيان شكون انا، هو اللي صفيتها لداك خوها الكلب وكنت باغي نصفيها لها حتى هي. قلت ليه ولكن علاش، هي شنو دارت ليك؟ قال لي انا من عائلة دوك الناس اللي ماتوا، جاية كتفرج في الحالة اللي وصلنا ليها. فهمت من هضرته بلي شافنا داك النهار مني مشينا لعندهم وشافني حتى انا معاها. قال لي كيفاش وليتي كتدافع على وحده خوها قتل ليك امك؟ قلت ليه حيت عرفت بلي هي ما عندها حتى شي ذنب، هي ما كانتش عارفه خوها شنو كيدير. قال لي ماشي سوقي تكون عارفه ولا لا، انا غنتقم منها وندمها على النهار اللي فكرات فيه تحط رجليها عندنا. قطع عليا، بديت كنصوني لها ولكن ما كانتش كتجاوب، ما عرفت شنو ندير. لبست حوايجي وقصدت دارهم، وصلت دقيت دخلوني وانا ما عارفش اش من سبه غندير وعلاش جاي لعندهم. ما قدرتش نعاود لها على خونا اللي عيط ليا حيت غتعرف بلي عندي علاقة بموت خوها. بقيت كنتسنى حتى نزلات لعندي وكتبان عيانه. قالت لي البارح ما نعستش، جاو البوليس وعطيتهم اقوالي. قلت لها من اليوم خاصك تردي البال راسك، باين هذاك البارح كان قاصدك. قالت لي يقدر يكون عنده علاقة بخويا حيت انا ما كنعرف حتى شي حد وما عندي مشكل مع حد، يقدر يكون واحد من اللي باغيني ينتقموا، يعني من عائلة دوك الناس. باينة بلي فكرات بزاف البارح بالليل منين خرجت بهاد الاستنتاج. حتى انا لقاتني بارد، ما كنعرفش حتى نواسي بنادم، كنزيد نكمل عليها ونخلعها. كنهضر معاها بحال كنهضر مع عشيري، راه غيبقى تابعك حتى يصفيها ليك. هاد النوع اللي كيكون حاقد كيكون صعيب، ما كيسمحش في دقته. منين هزيت راسي فيها لقيتها قاطعه الحس وشوية ما يتقطع عليها حتى النفس بالخلعه. قلت لها ولكن راه خاصك غير تردي البال راسك وصافي، باك لاباس عليه يجيب لك شي حارس شخصي. قالت لي الوليد ما عارفش علاش هذا تابعني وباغي يقتلني، هاد السر هذا ما عارف واحد من غيرك نتايا، داكشي علاش ما غنقدر نشكي حتى شي واحد من غيرك. با نزل عندنا كيرحب بيا، قال لي مرحبا بك ولدي، مزيان مني جيتي، بغيت نشكرك على داكشي اللي درتيه البارح مع بنتي، ما كان حتى شي واحد غير غامر بحياته هكاك. قلت ليه هانيه ما درت والو. قال لي لا بالعكس، بقات عندي بنت وحده من لحمي ودمي، طلب اللي بغيتيه نعطيه ليك. قالت لي هي عادل ماشي من النوع اللي كيدير شي حاجة على ود الفلوس. بقيت كنشوف فيها زعما راه ولات كتفهمني. حلف عليا ما نخرج من عندهم حتى نتغدى، ومراته حتى هي اللي هي امت نسرين كانت ظريفة بزاف. بغيت غير نفهم داك الولد لما نخرج كيشبه. تفكرت باللي حتى حنا البرهوش اللي عندنا ما كان كيشبه لحد، كيدير شي حوايج السلامة ربي وصافي، على الله غير يكون بخير. ما لقيت ما ندير، ريحت معاهم ما خلاو ما وجدوا ليا. سكينة برزطاتني كل شوية كتصيفط ليا message كتقول لي واش فكرتي في داكشي اللي قلت لك البارح؟ يهديك الله بنت الناس، واش هرب ليك ولا شنو؟ نسرين شافتني حاضي غير التليفون وهي تقول لي عادل كولو حط التليفون. فكراتني في الوالدة الله يرحمها. تغديت معاهم، باها لصق فيا كيدوي معايا وكيعاود لي على راسو كيفاش دار هاد الخير كامل. كان خدام عند واحد السيد كيبيع الشراب، من بعد فكر يدير شي حاجة ديالو، فكر في واحد الفكرة ومشى اقترحها على واحد الشركة وقبلوها، دار ماركة ديالو خاصة به، هما اللي مولوه باش فتح بار، وداك البار نيت اللي خدام فيه هو اول مشروع ديالو، تقاتل فيه بالليل وبالنهار حتى وقفوا على رجليه. هاد خونا ما عندوش ديك الفكرة ديال الشراب حرام وكذا، كيامن بمقولة انا غير كنبيع وهما اللي كيجيو يشريوه مني. من بعد بشوية بشوية فتح محلات اخرين حتى ولا كيدخل ملايين الصحاح والملاير، ودار مشاريع اخرى بحال ريستورات. المهم شبعان فلوس وبدا من ال zéro، واخا هكا كيحس براسو مقهور حيت ولدو مات، وفي الاخر هاد الفلوس كاملين غيبقاو ضايعين. قلت ليه كاينه نسرين، قال لي نسرين بنت منين كان خوها ما كنتش خايف عليها، دابا غتبقى بوحدها. شتي باش تعرف هنايا بلي الفلوس بوحدهم ماشي هما السعادة، كانت زادو وعندنا بزاف ديال النعم قدام عينينا، ولكن كنكونوا معميين بالفلوس حتى كيدوز الوقت وما كردوش البال دوك النعام حتى كيمشيو منا. شبعني هضره ونصائح وباللي حتى انا نقدر نكون بحالو. عرفت واش الا عرف بلي انا اللي خطفت ليه ولدو غيبقى يدوي معايا بنفس الطريقة ولا لا؟ لا هو ولا نسرين ولا حتى الناس اللي كنخدم معاهم، كلشي غيتصدم الا عرف. ما بقيتش نحلم يكونوا عندي صحاب مرة اخرى. بعض المرات كنقول ندمت حيت انتقمت، كون غير خليت كل واحد منه الله هو غينتقم منهم حسن مني. ولكن ديك الوقيته كنت معصب بزاف. داز الوقت ضاغي وكان خاصني نمشي للخدمة. عايشه كتصوني ليا كتقول لي وا عادل اجي دابا فين ما كنتي اجي. كنقول لها مالك شنو واقع؟ كتقول لي خاصك تجي، ما نقدر نقول لك والو. تكايسوا عليا ولاد الناس، حتى انا راه بنادم وكنعيا. وصلات معايا نسرين حتى الباب، قالت لي شكرا حيت جيتي لعندي. قلت لها ردي البال راسك وما تخرجيش بوحدك. انا علاش كنوصيها اصلا؟ راه خاصني نخاف حتى على راسي. ما عارف حتى شكون هو هاد مول الصوت، اللي عارف عليه هو انه هو اللي قتل اسامة. عايشه برزطاتني بزاف، كل شوية كتصوني ليا، ما بقيتش باغي نجاوبها. صافي راني شاد transport داخل وكنقول امنا شنو كاين، منا على هاد الصداع. كنتصدم بناده واقفة قدامي. قالت لي عايشه كيف جاتك المفاجاة؟ نادا رجعات. تصدمت وما عرفت ما ندير. قالت لي مالك عادل واش ما حملتينيش نرجع؟ ضحكت بزز مني حيت عايشه كاينه. قالت لي صافي قررت نرجع ونخدم مرة اخرى في البار، توحشتكم بزاف. واخا مشيت لمدينة اخرى عرفت باللي هنايا هي بلاصتي حيت ولفتكم. عايشه كتغوت يلا يلا عادل دير معنا يديك وعاوننا. نزلت لعندهم كنشوف نادا بنص عين وهي كتضحك معايا، باقي ما متيقش باللي رجعات. خليت عايشه تبعدات وقلت لها لاش راجعه؟ قالت لي بعدت حتى ارتاحيت وخويت راسي من الماضي وقلت نجي للبلاصه اللي هربت منها حيت الهروب ماشي هو الحل. جريتها ودخلنا للبيت وقلت لها واش خرج لك العقل؟ نسيتي داكشي اللي درنا؟ راه ما خاصكش كاع تكوني هنايا. قالت لي انت عندك الحق ترجع تخدم وانا لا، اصلا حنا ما درنا والو، ما قتلناش داك الولد، شي واحد اخر هو اللي قتلو. قلت لها وهذاك خونا بالضبط راه رجع كيهددني وكيصوني ليا. قالت لي ما يمكنش، علاش غيهدك؟ كاينه شي حاجة. تعصبت وقلت لها من بعد وغنتحاسب معاك. عمرها الدعوة ما لقيتش الفرصة باش ندوي معاها، ما كنتش باغيها ترجع حيت غير شفتها تفكرت داكشي اللي درنا واللي باقي بين عينيا. نسرين ما جاتش اليوم، انا اللي قلت ليها من الاحسن تبقى في دارهم. كانت كتميساجا معايا وبلا ما نشعر كنلقى راسي كنضحك على اي message وصلني منها. ما شفتش ندى منين جات حدايا وهي تاخذ لي التليفون من يدي وهربات وانا تابعها. عايشه كتقول لي عادل اجي لهنا راه السربايه كيتسنى، واش غنبقاو نغوت؟ ما لقيت ما ندير وانا نرجع كنعطيهم داكشي اللي بغاو. منين مشيت كنقلب على ندى ما لقيتهاش، باينة غتكون قرات كلشي. سولت عليها ادم قال لي راه شفتها غادا لجهة الطواليت. مشيت كنجري باش نشوف، كنطلب من تحت الباب بانت ليا واقفة وانا ندخل عليها حتى خبات التليفون موراها وكانت معصبة. قلت لها رجعية ليا. قالت لي داكشي علاش ما بغيتينيش نرجع باش ما نشوفكش شنو داير، وليتي مع اخت الدري اللي قتل ليك امك. قلت لها ما بيناتنا والو كنهضروا وصافي. قالت لي حميتي عليها من الموت وليتي كتخاف عليها، واش نسيتي ولا نفكرك؟ انا وانت واحد مجهول قتلنا ليها اخوها. قلت لها عاقل وعاقل مزيان، ما خليت ما درت باش نسى ونعيش حياتي عادي بحال الناس، ولكن ما قادرش. كنغمض عيني كنتفكر داك المنظر، انا ما نادمش على داكشي اللي درت، ويكون رجع بيا الزمان لور داك الجيرون ما غاديش نخليه يمشي للحبس، غنصيفطو للقبر، غنقتلو وغنقطعو ونقتل حتى اسامة، عاد ديك الساعة غنتوب، ولكن ما قادرش. راك شفتي شنو وقع. قالت لي المهم حياتك هذيك دير اللي بغيتي. رجعت لي التليفون خديته منها وخرجت معصب. دخلت للدار بالليل طليت على الوالد ومشيت سديت عليا. سكينة مبرزطاني، نسرين كتسول فيا، رميت التليفون ما بقيت باغي ندوي مع حد. شعيب احسن ما دار هي هرب، ما كرهتش حتى انا نسمع في كلشي ونهرب، نمشي لشي بلاصة بعيدة وارتاح من كلشي. عييت من الاسرار والتخبيه، عييت ما نفكر في الماضي، ما عارفش الوالدة واش راضية عليا ولا العكس، حيت ما قادرش نجيب لها حقها. حطيت مخده على راسي وبقيت كنشوف في التصاوره حتى داني النعاس. كتبان ليا مريحه حدايا وانا ناعس. قالت لي يا ولدي عادل عيش حياتك ونسى الماضي. قلت لها كيفاش نسى وهما قتلوك؟ قالت لي الاجل ديالي ساله وداكشي اللي وقع مكتاب، انت وسختي يديك في الدم اشنو غتستافد؟ راك غير كتعذب، قلب على خوك وتهلا في باك. بدات كتغبر وانا كنقول لها الوالدة لا ما تمشيش بقاي معانا. حليت عيني على اذان الفجر وانا عرقان، تفكرت داك الفقيه ديك المرة شنو قال لي وباش نصحني. نضت توضيت وصليت ودعيت الله باش يعاونني. يعني خرجت باش نشوف الوالد كنتصدم. سكينة كانت معنقه عمي وكيضحكوا. قالت لي ما كتحملوش ولا صافي ما بقاتش غتعاوني نرجع حق الوالد. كتشوف فيا وكتضحك معاه. اختنا كيحسب ليها غنغير عليها زعما. دخلت عند الوالد بست ليه يديه وقلت ليه والله حتى غنرجع لك فلوسك. حتى كنسمع عمي مورايا كيقول لي اش من فلوس عادل. درت لعندو لقيته واقف هو وسكينة وكيضحكوا. بنت العبد عاودات ليه كلشي. قال لي كما معول على مراتي سكينة هي اللي تشهد ضد راجلها معاك، مراتي ما تقدرش تغدر بيا واخا شنو ما يوقع. قلت ليه بزز منك غترجع حق با. ما فهمتش انا كيفاش قدرتي بعدا تسرقو وهو دار فيك غير الخير. قال لي عرفتي اش غدير، غتهز باك وغتمشي تخرج عليا انت وياه، انا اللي داير فيك خير ومسكنك في داري انت وياه ومراتي مقابله من الفوق. دابا بغينا نبقاو بوحدنا وناخذوا الحرية ديالنا، يلا خرجوا عليا. الوالد شد فيا وقال لي يلا نمشيو ولدي. حنيت عنده ولكن الوالد قال لي يلا ما بقيتش كنقدر نشوف فيه. كان عندك الصح انت وامك الله يرحمها، شحال نصحتوني باش ندير عقلي ولكن انا ما سمعتش الهضرة. نستاهل هادشي كامل اللي وقع ليا. سمحوا لي ولادي ضيعتكم في رزقكم. قلت ليه ما تقولش هكا الوالد، المهم عندي هو نبقاو مجموعين، غنلقاو شعيب حتى هو وغنرجعو كيف كنا. جمعت حوايجي وحوايجو. ديك سكينة طلعت غداره ديال بصح. البارح منين درت ليها ديك القمعه بغات ترجع ليا الصرف حتى هي. واخا معليش انا عارف شنو غندير. جمعت كلشي وتحركنا، عارف فين نمشي. فكرت غير في ادم، ما بقاش ليا شي حل من غيره وما قالش ليا لا. مشينا لعندو، كان كاري مع شي دراري، الدار شوية عنده عامرة. الوالد خاصو شي بلاصة يكون فيها مرتاح. صونيت العيشة قالت لي كاين appartement فوق مني الكرا، غندوي مع مولاتها باش نقص لكم في الثمن. قلت لها صافي شكرا. وصلنا ادم حتى لعندها، ما كان لا اتات لا والو. عطات الوالد واحد الفرشة صغيرة وعطاتني انا الحاف واحد الغطاء وشي ماعن قلال باش نقضيو. ما قدرتش نمشي للخدمة ونخليه بوحدو، ولكن هو قال لي غير سير ولدي خدمتك هي الاولى. قلت ليه ما نقدرش، شكون اللي غادي يطيب ليك؟ قال لي ما كنحسب لك كبرت وشديت الفراش راني ما نقدرش نعول على راسي، سير ومنين غترجع غتلقى باك موجد لك العشاء. قالت لي عائشة غير يلا غنخليك تخرج بكري اليوم. داكشي اللي كان. مشيت معاها. الدراري والبنات منين عرفوا كل واحد الغد ليه جاب ليا شي حاجة حتى عمروا ليا الدار. واحد الشعور حسيت به ناضي بزاف، كان كيحسب ليا بلي الوحدة وتدخل سوق راسك شي حاجة اللي زوينة. ايه زوينة بعض المرات، ولكن حتى الصحبة والحياة الاجتماعية ويكونوا عندك شي ناس اللي تقدر تعول عليهم حاجة اللي زوينة وواعره. اللي فرحني اكثر هو الوالد منين خرج من ديك الدار رجع واحد اخر. الوالد اللي كنعرف كيوقف كيطيب وكيتمشى وصحته مزيانه، بحال كانوا كيديروا ليه السم في الماء اللي كيشرب. ارتاحيت عليه وليت كنقدر نمشي للخدمة عادي بلا ما نخاف. ندى ما بقاتش كدوي معايا، حدنا الخدمة مرة كنلقاها كتشوف فيا. علاقتنا ولات عبارة على شوفات من البعيد وصافي. اصلا ما كانش خاصها ترجع، هادشي غيمرضني انا وياها. ولكن المشاكل ما غاديش يحبسوا هنايا. بانت ليا نسرين داخله لابسه زوين وكلشي كيشوف فيها. جات حتى لعندي وقفات عليا. كنت محني كنقاد شي stock وانا نوقف. قالت لي سيمانه وانت قالب وجهك، واش وليتي خايف على راسك من مورا ما كنتي غتموت بسبابي؟ قلت لها لا ما كنخافش من الموت حيت جربته اكثر من مرة. علاش خرجتي من داركم؟ راني قلت لك خطر عليك. قالت لي علاش، واش خايف عليا؟ بقيت ساكت كنعصبها بالسكات ديالي، عارف ولكن اشنو غنقول ليها؟ انا خايف لا نتعلق بيها، خايف لا نولي نبغيها. البنت ما فيها ما يتعب، يتمناها اي واحد. بقات مريحه حدايا وكلشي كيشوف فينا، ومنهم نادى اللي كانت كتكرهها. ما قدرتش نبقى مخاصم معاها وقلت ليها كنت غابر حيت وقع ليا مشكل. سكينة تقلبات عليا وعمي جرى علينا من الدار وما بقاتش غادا تشهد. تصدمات وقالت لي وفين عايشين دابا؟ وباك واش ولا بخير؟ علاش ما قلتي لي والو؟ شوف غنمشيو دابا ناخذو باك وتمشيو معايا للفيلا. الوالد اصلا انت عزيز عليه. قلت لها لا ما جاتش نجيو لعندكم، الوالد عزيز عليه يكون في دارو مرتاح بوحدو. قالت لي انا غنعاونك عادل، نتلاقاو بالمحامي ونشوفو شنو غايقول. ناضت مسكينه كتصوني ليه ديك الساعة باش يجي لعندنا، وانا كنشوف فيها كيفاش باغا تعاونني وفرحان وغير كنضحك. جا السيد ريحنا بثلاثة بينا، عمرونا الطبلة. عايشه كتقل باش تسمع الخبار، جات سرباتنا هي باش تصنت، حتى حنا بقينا ساكتين. منين عرفتنا عقنا بها وهي تمشي. عاودت المحامي وقال لي بلي خاصني نحاول نقنع سكينة، هذا هو الحل. قلت ليه ولكن راه سكينة رجعات مع عمي، كاينه طريقه وحده باش توافق وهي نخليها تثق بلي غنتزوج بها. نسرين غير سمعت الزواج رمات العصير من فمها عليا، القميجه كانت بيضاء ولات صفراء. قال لي المحامي هذا plan مزيان، اما هي هربات من حدانا ومشات للطواليت. شداتني الضحكة، شحال مفروشه هاد الزمره ما كتعرفش تخبي كاع. قال لي المهم انا مرتي عندك، كاع الاجراءات نكملوهم انا وياك من بعد. قلت ليه واخا شكرا بزاف. بقينا داويين ونسرين تعطلات. ويلي فين مشات هادي؟ قال لي انا تعطلت وخصني نمشي. قلت ليه اسمح لينا عذبناك معانا. وصلت معاه حتى الباب ومشيت كنقلب عليها ولكن ما لقيتهاش. سولت عائشة قالت لي راه خرجت قبيلة وشافتها ركبت في طوموبيلتها ومشات. ما فهمتش علاش مشات، واش يكون باها مريض؟ كنصوني لها نمرتها طافية، خدام وعقلي معاها. حتى كمل الوقت ورجعت للدار، لقيت الوالد سهران كيتسنى فيا باش نتعشاو بجوج بينا. درت ليه الخاطر وجلسنا. قلت ليه غير صبر معايا الوالد، هادي هي الخدمة. قال لي وهانيه، اصلا راه تعرفت على شي رجال دايرين جمعية واتفقنا باش نبقاو نخرجوا مجموعين ونمشيو نصيدوا الحوت ولا نديروا الرياضة، واتفقنا حتى باش نجمعوا الزبل من الشوارع. ضحكني، ولكن اللهم هكا ولا يبقى بوحدو. الحمد لله غير منين الشمته ديال الفلوس ما بقاتش فيه بزاف. دخلت لبيتي وطاحت في بالي نسرين وانا نصوني لها، نفس المشكل عاوتاني، تليفونها طافي. تفكرت داك خونا عندك يكون دار ليهم شي حاجة، ما بغاش يديني النعاس. نزلت عند عائشة قلت لها والو عطيني طوموبيلتك. خرجت لعندي ضايخه وشعرها كامل طالع لفوق. قالت لي واش تسطيتي، فين غتمشي في هاد الليل؟ قلت لها غير عطيها ليا وبلا ما تسوليني. عطاتني السوارت ونزلت ديماريت ومشيت للفيلا. ما تسولونيش شنو كندير، انا براسي ما عارفش.